مالك يا بنتي؟ فيكي ايه؟ احكيلي كده حبيبتي وفضفضي. انا مخنوقه قوي. الدنيا كلها جايه عليا، وولادي ما بيسمعوش كلامي، وجوزي على طول سايبني كده لوحدي، ولا بيسأل فيا ولا بيهتم بيا. انا مخنوقه جدا ونفسي افضفض مع حد وافضفض بكل اللي جوايا واحكي. ما لو شفتي المشاكل اللي عندي بقى وعرفتي الهموم اللي عندي، ده انا عندي يا بنتي مشاكل بالهبل. انت بتحكي على ولادك اللي ما بيسمعوش كلامك، ده انا ولادي بيردوا عليا الكلمه بكلمه. وجوزك اللي مأهملك وما بيسألش فيكي، انا جوزي بقى اصلا يعني ولا انا كني هوا كده قدامه. يا بنتي دي الدنيا اصلا كلها على كده. ده بصي احنا اللي بنناموا فيه بنقوموا فيه. الحياة بقت سودة كده وملنا، يعني ربنا يجعل لنا مخرج. يا بنتي هوني على نفسك. والله ده انا بصي، ده انا امبارح طول الليل دمعتي على خدي ما نشفتش. وطول الليل عماله ادعي على اللي ظلموني. بصي الدنيا بقت وحشه والناس بقت وحشه، ومحدش بقى بيراعي حد ولا حد بيسأل على حد. يا صباح الحياة. لما حد يخبط على بابك عشان يجي يفضفض معاك ويشكي لك همه، اوعى تعكس الآية. اوعى تقعد انت تحكي في مشاكلك وفي همومك. كلنا عارفين ان احنا عندنا مشاكل وهموم، مفيش حد خالي. بس طالما هو جاي يفضفض معاك، ما تزودش انت همه، ما تمشيهوش من عندك وهو شايل همه وهمك وهم الدنيا كلها. طالما جه واختارك انت عشان يجي ويحكي معاك ويفضفض على اللي جواه، اسمعه. ربنا خلق لنا ودنين وخلق لنا لسان واحد علشان نسمع اكتر ما نتكلم. ما تمشوش، يعني محدش يلجأ ليكم عشان يفضفض وتمشيه من عندك وهو شايل يعني اهم الدنيا فوق راسه، وهو شايف الدنيا قدامه سودة. حتى لو ما عندكش حلول لمشاكله، الكلمة الطيبة والطبطبة بتفرق كتير قوي في نفسية الناس. اسمعوا اكتر ما تتكلموا، وطبطبوا على الناس عشان تلاقوا اللي يطبطب عليكم.